طيب بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في المقطع ده راح نتعلم كيف نسوي تاجز أو كيف نحط التاجز على على البايب أو على الكوبمنت أو على أي شيء في السيستم. طيب، أول شيء راح نيجي عند annotate، نيجي عند التاج، نختار تاج باي categories. طيب، مبدئيا راح نيجي عند البايب اللي نبغى يكون عليه التاج، نضغط كليك راح يثبت عندنا. طبعا هنا لو حطيت شغلت الليدر راح يتغير شكل التاج وراح يجيني بهذا الشكل. فالأفضل إنه أنا أشيل التاج، أو أنا أفضل إنك تشيل الليدر تخليه يكون على نفس البايب، يعني زي كده يكون أفضل. بدك تختار إذا كنت تبغى horizontal أو vertical، وبرضه بدك مثلا leader بدك تختار قد كيف تبغى تبغى التاج يكون يعني بعيد عن على نفس العنصر. مثلا هنختار واحد على أربعة. يكون عندي بهذه المسافة، أو مثلا لو اخترنا خلينا نقول واحد. عندي هنا اقدر اختار اللي هو الفري اند، اقدر مثلا اجي اعطي كليك بعد كده اختار قد كيف ابغى طول او بكل بساطة اشيل الليدر. كليك. طيب كده تمام يكفي. بعد كده اجي عند اعطي select modify، انهي الامر. اجي عند اي تاج انا حاطه اعطي كليك، اجي عند مود وانا اخش على edit family، اجي عند السايز اضغط كليك. بعد كده اجي عند الليبل وإيديت ليبل. طيب اجي هنا عند اللي هو السيستم نيم، اعطي كليكين. الاحظ راح يطلع لي هنا في الليبل. اجي عند النيم احذفه واخليه، خلينا نحط اختصار اللي هو سيركل روتر. خلينا نحط اكس. اكس معناته انه هو اختار لي هل هو ار اللي هو الريتيرن او هو اس للسبلاي. فانا احط اكس لانه ابغى الجهاز هو اللي ايش يعرف لي ايش نوع الخط. نحط اوكي. بعد كده اجي هنا عند الفاميلي ايديت احط لود انتو بروجكت. طيب راح يقول لي تنفذها على الكل ولا على واحد، راح اختار على الكل. لاحظ عندي السيستم نيم اتغير زي ما قلنا حطينا اكس. عند السبلاي حط لي انه هذا سبلاي حط حرف اس، وعند الريتيرن حط لي انه هذا ار حط لي الريتيرن. كده بكل بساطة هذا لما اجي اقدر اطبع البروجكت حقي اعرف انه هذا الخط يكون للسبلاي والخط الثاني راح يكون للريتيرن. كده اتوقع انه انتهينا. اتمنى انكم استفدتم من المقطع. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.